Salut les filles, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Inch'Allah اليوم ان شاء الله فيديو جديده. هاد الفيديو هادي غادي نهضر لكم ان شاء الله على تو سكي فون دو تان. عارفه بلي بزاف البنات كيبغيو يعرفوا لي فون دو تان اللي يقدروا يجيو مع البشره الجافه، بحال الشكل ديال البشره ديالي والبشره المختلطه كذلك، لان البشره ديالي انا ما بين البشره الجافه والبشره المختلطه. اختاريت لكم بوكو ديال لي فون دو طان اللي عندي اللي مجرباهم اللي غادي نهضر عليهم برايي الصريح. ما غاديش نقول لكم هذا زوين ولا هذا خايب. الا كان زوين غنقول لكم راه زوين، الا كان خايب غادي نقول لكم راه خايب. اكثريه غادي نركز على البشره الجافه لان هي البشره ديالي والمعاناه اللي كنعانيو منها، سورتو في فصل الشتاء وفي فصل الخريف. دونك البنات، عندي هنا با مال ديال لي فون دو طان. كسوا فون دو تان اللي هو كيجي مع البشره ديالك ولا ما كيجيش مع البشره ديالك، فو ابسوليومون بالنسبه للبنات اللي عندهم البشره الجافه فو ابسوليومون ليدغاتاسيون، الترطيب ثم الترطيب ثم الترطيب. اي كريم عندكم مرطب استعملوه، عاد استعملوا الفون دو تان ديالكم باش تابليكيوه وتدمجوه بطريقه جميله وطريقه نقيه. بحال دابا انا هنا دايره فون دو تان كما كتشوفوا، و بيسكو الوجه مرطب مزيان مقشر، يعني دايرين ليه التقشير عاد الترطيب، عاد كنابليكيو الكريم الاساس ديالنا. غادي بلا ما نطول عليكم الفيديو غادي نبدا لكم بالكريمات الاساس اللي انا مجرباهم اللي عندي تجربه معاهم. غادي نبدا لكم باول كريم اساس، هذا هو اللي دايره دابا انا في البشره ديالي، هو اللي مصوره لكم به لا فيديو. دونك هذا كريم فون دو تان اسانس، سمحوا لي موسخ باسكو كنستعملو بزاف. دونك هذا اسانس stay all day 16 hours. هانتوما هذا راه لا تانت ديالي 15 سافت كريم. هذا البنات الثمن ديالو 45 درهم، باش تعرفوا كل فون دو طون الثمن ديالو وليش وزعما وكيفاش كيتستابليكا. هذا صراحه زوين. الا كانت البشره ديالك جافه غير رطبي مزيان، انا كنقول لك الا ما كنتيش مرطبه البشره ديالك مع اي فون دو طون ما غاديش يجي معاك. اي فون دو طون خصك ترطبي البشره ديالك عاد ديريه. المهم هذا زوين الا رطبتي البشره ديالك ولا كنتي مغليه فيها، كيدرق لي زامبورتي شويه، كيدرق حتى لي طاش الا كانوا فيك لي طاش. هذا بالنسبه ليا التوب. بالنسبه لو بري ديالو 45 درهم وزوين في لابليكاسيون، ساهل في لابليكاسيون ديالو، وكذلك كيتدمج دغيا دغيا ودغيا دغيا تيعطيك واحد الاشراقه البشره ديالك. فوالا لا بغيتو تسكرينيوه راه زوين. كاين حتى لونتي سيرون ديالو. المهم ماشي الموضوع ديال الفيديو ديالنا، حتى ندير لكم نوتر فيديو ان شاء الله الا كنتو مهتمين. خليو لي في التعاليق الا بغيتو ندير لكم لي زونتي سيرون اللي كنستعمل، باسكو انا تبارك الله نتوما كيما كتشوفوا لي سيرون ديالي راهم باينين، واخا كندير اي اونتي سيرون راهم باينين، ولكن انا ما كنبغيش نابليكي بزاف لونتي سيرون البشره ديالي باش ما يزمتش ليا عينيا. فوالا سكو جو فو دير، باسكو هما تيكونوا كيزمتوا. غندوز لكم لوطخ فون دو طون، كنبقى نهضر على شي موضوع وكندوز لموضوع اخر. المهم هذا فون دو طون ديال ياناندوان ديال الشركه المعروفه ياناندوان. هانتوما هذا مالوغوزمون فاش كنت انا خديته، هانتوما كما كتشوفوا بعيد على البشره على اللون ديال البشره ديالي. هذا فاش كنت خديته مع ياناندوان، راكم عارفين هذه الكازاك فيها الضو بزاف، وملي كتبغي تشري شي فون دو طون كتجربيه ما كيبانش ليك لاطانت الحقيقيه ديالك. وفيت هاد لاطانت هادي فيري باج هو غزال البنات، بحال ماك. عرفتوا الفون دو طون ماك؟ الا كنتو ديجا جربتوه واعر بحال لا كوفرونس وكلشي. الثمن ديالو حتى هو بقيله بشي 100، لا والله ما عقلت على الثمن ديالو، 120 درهم ولا 99 درهم، والله ما عقلت على الفون دو طون الثمن ديالو، ما نكذبش عليكم باسكو صافي لونطون باش شريتو. غزاله لا كوفرونس البنات، واخا ما عرفت شنو يكون عندكم، واخا تكون عندكم توحيمه في وجهكم، واخا ما عرفت شنو يكون عندكم، غزال فلا كوفرونس ديالو اي سا ديبون لا كوفرونس. باسكو هنايا الا كانوا هاد النقيطات هادو كحلين كاملين يعني راه تري كوفرون، الا كانوا غير شويه منهم اللي فيهم هاد الكحل يعني راه سا ديبون لا كوفرونس اللي بغيتو نتوما.
لا كوفرونس ديالو زوينه، الثمن ديالو مناسب، يعني ماشي ثمن غالي، انا عاقله عليه ملي ما خديتوش بشي ثمن غالي، والثمن ديالو مناسب، ولا كوفرونس زوينه، وهو خصو ليدغاطاسيون. انا كنقول لكم حتى هو خصو الترطيب، انكم عاد ديروه اي فون طون خصكم ضروري ترطبوا عاد باش ديروا الفون طون ديالكم. حتى هو زوين، هذا ديالي انا ندوان واعر حتى هو. غندوز لكم هذا الفون طون هذا لوريال ليفت جولد. هذا سيروم كيقولوا ليه سيروم دو طون، يعني ماشي فون طون، سيروم دو طون كيجي بحال هكا. هذا لا طانت ديالو 150. جيسبر نعطيها لكم. فوالا 150. هذا البنات غنقول لكم حتى هو لا كوفرونس ديالو زوينه، كيوحد اللون، كيعطي واحد الاشراقه لحقاش فيه بحال لا بريونس. هذا اصلا اكثريه كنديرو في العراسات، ملي كنكون غادي نمشي معروضه شي عرس ولا شي سبوع ولا شي حاجه كندير هذا، باسكو كيعطي واحد لا بريونس، سورتو بالنسبه للناس اللي عندهم البشره الجافه كيكونوا ناقصين في لا بريونس في البشره ديالهم، ناقصه الاشراقه ايتو. دونك كندير انا هذا باش يعطي شويه ديال الضوء للوجه ديالي. دونك الثمن ديالو هذا واقيلا بشي 200 درهم 200 درهم. هذا بالحق ما خديتوش من لي غروند سورفاس، هذاك خديتو من هذا خديتو من لا بارا فارماسي، واحد لا بارا فارماسي حدانا، وهذا خلاص مني انا ندوان. وهذا كنت خديتو من سميتو واحد المحل كيبيع داكشي ديال بحال الشكل ديال سكري دو بوتي وداكشي. دونك فوالا هذا حتى هو زوين. هادو كاملين اللي غادي نوريهم لكم مزيانين للبشره الجافه. هذا البنات ديال فيتمي، هذا معروف. هذا البنات ما يليقش البشره الجافه، واخا كترطبي البشره ديالك كتحسي بها ناشفه. الا كانت البشره ديالكم كتولي في الصيف كتولي مختلطه ولا دهنيه ولا مختلطه، يمكن لكم ديروها. انا كندير هذا غير في الصيف، وديجا لاطانت فاتحه على لاطانت ديالي كما كتشوفوا، ما كنستعملوش بزاف، كنخلطوا مع هذا ديالي انا ندوان، عاد كنديرو في البشره ديالي. مي بوغ واخا تاخذوا لاطانت ديالكم البنات لان البشره الجافه، ما هذا ما تاخذوش. فلوب بالنسبه ليا، ان بيك فلوب. هذا ديال فيتمي. كاين بغي الناس ديال البشره الجافه ياخذوا ديال الزاج، كاين ديال الزاج فيتمي، ديال الزاج هذا البشره الجافه، لانه ميدم شويه، ماشي بحال هذا ناشف كينشف البشره كيولي مقشره، كتولي البشره ديالي مقشره. دونك هذا بالنسبه ليا فلوب. هذا كنت خديته وقيله من بيم بشي 45 درهم ولا 49 درهم، ما بقيتش عاقله. المهم كنت خديته من بيم، ولكن ما عجبنيش نهائيا. هذا ما عجبنيش، هو باقي بديالو قيله، لا حيدتها. المهم هانتوما راه باقي عامر ما كنستعملوش. ويلا خديته وقيله كانوا جابوه في بيم شي شهرين عادي باش كانوا جابوه زوين. هو زوين سميتو، ولكن بالنسبه للبشره الجافه ما كنصحكمش. ما كوزين عندها البشره دهنيه استعملاتو وعجبها الصراحه زوين بالنسبه لها هي، اما انا بالنسبه ليا ما لاقش ليا مع البشره ديالي نهائيا. غندوز لكم هذا تا هو ديال ميبلين. هذا بالحق زوين، هذا ديال البشره الجافه، دريم ساتان ليكويد. هذا باش عجبني فيه الاس بي اف، يعني كيحمي من الشمس. فوالا 13. واخا هكاك انا ما كنصحش البنات انهم يستعملوا الفون دو طون ويخرجوا للشموشات، راه ما هياش وعاد كيقول لك البشره ديالي ولات فيها البقع السوداء ولا فيها ليطاش، راه ها هو السبب. فون دو طون تخرجي للشمس، واخا تكوني دايره ليكران، واخا تكوني ما شنو دايره، كتخرجي به البشره ديالك كتولي حالتها ما فيها ما يتشاف. فوالا هذه هي لا طانت. فوالا ترو افري هي هذا، كيجي بحال هكا. الثمن ديال هذا حتى هو خديته من بيم، يعني غادي يكون بشي 70 درهم هكاك، 70 درهم. هذا زوين، هذا زوين حتى البنات اللي عندهم لي باغ، يعني عندهم داك البشره كتكون منقطه، حتى هو كيدرق داكشي كامل وكيخلي البشره نقيه كتبان وزوينه. هذا كنصحكم به الا جابوه في بيم خذوه. وكاين هذا فون دو طون ديال ريميل لندن، هذا هو هذا زوين، فيه الاس بي اف ديال اس بي اف 20 وسميتو
بور لا بو سيش. هاد الزرق بور لا بو سيش لحقاش دايرين هنا ايدغاتاسيون بور لا بو، كتبقى ايدغاتي توت لونغ دو لا جورني. يعني ملي كتستعمليه وكتخرجي وكدوزي مثلا 24 ساعه قاعد تقدري دوزي به النهار كامل، كيبقى شاد في بلاصتو وكيبقى مرطب لك البشره ديالك، يعني ما كيتحركش من بلاصتو، و ان ميم طون كيبقى ما كيتقشرش. فوالا ما كيتقشرش على البشره ديالك. فيه واحد لافي كوفرون زوين هذا. اكثر هي كنديرو في البرد هذا، باسكو هاد لاطانت هادي كتولي لاطانت ديالي في البرد، كنبيض في البرد وفي الصيف كنولي سمراء. دونك هاد لاطانت هادي البنات، هاد لا مارك هادي كنصحكم انكم تاخذوا بالنسبه للبنات اللي عندهم بشره جافه. خذوا هاد الزرق ديال ريمال، قلبوا عليه الا كنتو ما لقيتوش. لي فون دو تان ديالهم سون هيبر زوينين. الثمن ديالو شنقول لكم، كنت خديتو رخيص بشي 70 درهم وقيله 7 اورو بالحق فاش كنت في فرنسا. بشي 7 اورو اللي كنت خديتو. دونك بالنسبه للبنات ديال الجاليه المغربيه راهم غادي يعرفوا، راه كيتباعوا في لي كونط سورفاس ديالهم، وكيتباع حتى هنايا. تقدروا تلقاوه في سكري دو بوتي. سكري دو بوتي تقدروا تلقاوه تماك. فوالا هذا زوين بالنسبه للبنات البشره الجافه. المهم غروسو مودو بالنسبه للبنات البشره الجافه كنصحكم بهذا وبهذا، هما اللي تاخذوهم بعينكم مغمضين. وكذلك ديال ياناندوان، هذا ماست هاف، هذا خصو ضروري يكون عند كل وحده، كسوا البشره الجافه ولا البشره الدهنيه، حيتاش لا كوفونس ديالو زوينه. كنصحكم به 1000 فوا، والثمن ديالو رخيص وكلشي. من هادشي كامل خصو يكون عندك جوج ديال لي فون دو طان. هذا ديال اسانس باسكو رخيص ديال يومي، يعني تقدروا ديروه بشكل يومي. ها هو هذا. وكاين هذا ديال المناسبات وداكشي باسكو تري كوفرون وكيبقى توت لونغ دو لا جورني، ما كيتحركش من بلاصتو. الفو جوست انكم تبودغيوه وداكشي، دونك كيبقى زوين. فوالا لي في حنا وصلنا لا فان ديال لا فيديو. كنضرب لكم موعد اخر ان شاء الله في نوتر فيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا شويه في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. اي سؤال عندكم على لي فون دو طان ولا لي بري ولا شي حاجه، اي حاجه اي موضوع، خليو لي في التعاليق ديالكم. غادي نقدر نجاوبكم على اي فون دو طان نتوما بغيتو تستعملوه. على الراس والعين، مرحبا بكم. مرحبا بكم. اي سؤال. دونك البنات كنضرب لكم موعد اخر ان شاء الله في نوتر فيديو. كنبغيكم بزاف، يلا بروشين ان شاء الله. بسلامه.